For so long. We've been waiting for this time to begin. We ain't getting any older. I kinda feel a little younger. الحمد. شنو راه كنطلع تما. شوفي تبارك الله الهوات، شوفي شحال زوينة الدنيا. كتسمعي المواجبات الشي الله عليك فنة. هاد الهضرة دي والله ما غنقطعها، غنخليها. الهضرة ديالي انا وياك. باش نخلي لهم هاد الصوت ديال والله ديال هاد المواجبات. واعرة الريحة. صوريني هنا. واخا. تاكل مزيان. الله عليك. مش زين تصور. سلام، لاباس؟ تبارك الله، واحد الجو واعر وهادئ. ماشي كيجي الريكون، ماشي la partie ديال الريكون. هاد الناس اللي كيجيو يخيموا هنا الصيف وهذا الصيف، الدنيا كلها حمراء. هذا معروف، هذا table du marché. لا فيها. ايوا المهم الاخوان، حنا هنايا راه جينا للمضيق، وكما كتشوفوا معانا تبارك الله اليخت كيفاش داير. والله يسهل على كل واحد باغي يمشي لهاد، باغي يشري بحال هذا، الله يسهل على الشباب كاملين. ايوا المهم كما كتشوفوا معانا، حنا راه عندنا في الدار سبيطار، كلشي كيكحب. سمحوا لي خرجت على الموضوع. ايوا المهم هذا وقت البرد كما كتعرفوا. ايوا المهم انتم كما كتشوفوا معنا الاجواء واعرة واعرة الصراحة، والله ما نكذب عليكم. ها الجبال، ها البحر، ها الطبيعة، واللي بغيتو مجموع هنا. عجبني بصح الجو هنايا والله، وكيوافق اي واحد يجي لي الصراحة زوين ونقي، فهمتوا؟ ما عندهمش داك ال pollution بزاف تما. ها انتم كما كتشوفوا الطبيعة والاجواء والسما كيفاش دايرة. والله الا كنحاول ن partager معاكم الصورة كيما هي واخا، ولكن الا كنتو تما ناري غادي يعجبكم الحال بزاف والله. شوفوا تبارك الله الخيرات ديال البلاد، اللهم زيدها نعمه يا ربي واحفظها من الزوال. الله يا ربي، الله وحق الله العظيم. دابا انا ما كرهتش كن monter الفيديو، ما كرهتش نعاود نكون تما، لان الاجواء زوينة بزاف بزاف. ايوا هنا كنا كنقلبوا على شي قهيوه ديال الحوت ناكلوا الحوت. ايوا ها نتوما، ايوا حنا في طريقنا جايين كنقلبوا على هذا شي قهيوه ديال الحوت. تما جيت المرسى، والله الا تا كيبانوا لينا الحلوف، ها هو كما كتشوفوا في الصورة، ها هو تبارك الله. والله الا انا اللي عارفه باللي الحلوف كيهجم، وهنايا زعما الناس كيعطيو الخبز وكياكل، وشحال تبارك الله عادات زعما منهم، كيجي يخرج من الغابة وكيجي حدو حد هذيك البلاصة كما كتشوفوا، حدو حد تما. والناس في الجهة الاخرى كياكلوا الحوت وداكشي. الاخر جاي نازل. واللي شاطت عليه شي حاجة كينوض زعما يعطيها لهم. والله الا انا زعما ما نكذبش عليكم الا تفاجأت بهذا المنظر. سبحان الله العظيم. اللي فات مشى لهاد البلاصة يخليها ليا في commentaire، يقول لي كيفاش جاتو. الصراحة انا بعدا اول مرة غنشوف هاد المنظر. انا كنت جيت في الصيف، ولكن ما الصراحة هاد البلاصة ما جيتش ليها. ايوا اليوم وهاد المرة فاش جيت شفت هاد المنظر، والله الا عجبني الصراحة. اول مرة نشوفه مباشرة. كنت تقريبا مشينا للصويره هذيك الساعة، وكان كيهجم هو هذاك ديال الغابة، يمكن وقيلا ما مربيش ولا ما نعرف، كيهجم هذاك. هذا تبارك الله، شو حنا راه كنا قرابين ليه في الكاميرا كيبان ليكم. شوفوا المنظر كي داير. جيت السيارة يجي المضياق يجي الطوموبيل ونجيكم. ساعة نعطي لهم الخبز بعد القطع. ولكن في الصيف في البرد الدنيا خاوية. شي الاخر كيجي يجري. الفرصة لكن سهلة عند حارس المرمى، لكن بعيدة الكرة الماضية، بعيدة الكرة الماضية. لا زالت المحاولة قائمة لصالح منتخب الغابون تجاه دينيس بوانغا. ضاعت ايوا هنا اكيد شوفوا لي البحر، خليتكم مع صوت الامواج. واعر واعر الاجواء، واعرة الصراحة. ومن طبيعة الحال كنقول لكم باللي كنبغيكم كاملين كاملين كاملين. الا وصلتي حتى لهنا انت اولا انتي، خلي معاك like، commentaire، subscribe، تابونا معانا فضلا وليس امرا. شكرا لاي واحد دخل وخلف كلمة زوينة في حقنا، شكرا لكم من القلب والله العظيم. الى هذا الشيء كنحاولوا ما امكن ان نبارطاجيو معاكم، وانتم عرفتوا باللي المحتوى ديالنا نقي. كنشاركوا معاكم الاكل، كنشاركوا معاكم الخروج، البلايص اللي مشينا لهم كنحاولوا نبارطاجيو معاكم. ايوا المهم حتى نتوما ما تنسوناش من الدعم واللايكات والكومونتيرات. وهذه قهوة ديالنا جينا نشربوها. We've been waiting for so long. We've been waiting for this time to begin. We ain't getting any older. I kinda feel a little younger. Run away and embrace the day. The sun is out, won't go away. Feel the clouds on your shoulder. Touch the sky, feel it bold.